علاش كتدافع عليه؟ علاش كتدافع على ذاك النظام الفاشل الفاسد ديالكم؟ شنو عندكم في هذه البلاد ديالكم؟ غير قولي شنو عندكم. حنا جالسين غير في شارع عام، ها غير شارع عام، ها شوف مع راسك. يعني نقول لكم ها والله لا قنعني شي واحد باننا خاوه خاوه، والله ما خاوه خاوه، كاين لا خاوه، ما كاين غير التخوار. شي هاد الكراغلي هادو قسما بالله العظيم الا غير التخوار. واش اللي يجيو ويقتلوا لك مواطنين مغاربة سياح مساكن، يعني ما داروا لا بيديهم لا غير كيتساراو مساكن. يعني هذا النظام، هذا النظام اللي كيدافع عليه، قسما بالله العظيم الى اكبر ديوثيين هما اللي كيدافعوا على هذا النظام هذا. هذا نظام فاسد وفاشل في نفس الوقت وحاقد. طلعوا شي وحدين في ال commentaire وقال لك اسيدي بان حنا لا علاقة عندنا بالنظام. واخا نعم سيدي، ما عندكش شي علاقة بالنظام، ولكن علاش كتدافع عليه؟ علاش كتدافع على ذاك النظام الفاشل الفاسد ديالكم؟ شنو عندكم في هذه البلاد ديالكم؟ غير قولي شنو عندكم. حنا جالسين غير في شارع عام، ها غير شارع عام، ها شوف مع راسك، سمت عليه مع راسك. انت هذا غير بلاصة من البلايص، غير بلاصة في الالف. حنا جالسين، شوف كي دايرة، ها انت ها شوف فين مريحين، غير مريحين، غير الطبيعه، ها فين ما درتي الطبيعه، الطيرة كلها خضوره. اش عندكم نتوما يا ترك الكراغله؟ نعسوا الله وعليكم. والشماسه والمشموته اللي كتطلع، يطلع ويقول لك نحن كذا. انتم غير عسكر، انتم مجرد كراغله مكلخين، اكلخ خلق الله، اكلخ ما خلق الله في الارض. واش اللي تيقول لك نعم سيدي الرسل زادوا عندهم، الانبياء عندهم، اهل الكهف عندهم، مكة والمدينة خصها تكون عندهم، كل شيء عندهم، كل شيء هما اللي داروا. اول واحد اخترع البلازما جزائري. اش خدامه كتخوروا وكترقعوا وكتعجنوا؟ ناس الله يواليكم. صبن صبن، يلا تزعل الارض، بسني على المحضر الكلب.